اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کل مسلمین کل مسلمات کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے مسلمانوں، امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ کیا آپ پر جادو ہے یا جنات ہیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ پیارے مسلمانوں، حضرت موسیٰ کے زمانے سے جادوگر جادو کرتے رہے ہیں مگر وہ ہمیشہ ناکام ہوتے رہے ہیں۔ جادوگروں کو اللہ نے ہمیشہ رسوا ہی کیا ہے۔ آج ہم آپ کے لیے ایک بہترین وظیفہ لائے ہیں اور انشاءاللہ یہ آپ کو بہت فائدہ دے گا۔ آخر کار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، لیکن شیطانوں نے جادوگروں کو اپنے جال میں پھنسایا ہوا ہے۔ آج کل مسلمانوں میں یہ جادو بھی پھیل گیا ہے اور ہمارے کچھ مسلمان انہوں نے قرآن پاک کو چھوڑ کر جادوگروں کے پاس اپنے مسئلے کا حل کرانے جاتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں یہ جادوگر ہمارا مسئلہ حل کر دیں گے، لیکن یاد رکھنا جادوگر کافر ہوتے ہیں، وہ مسلمانوں کو صرف نقصان ہی پہنچاتے ہیں، فائدہ نہیں۔ اس پر پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جادو کرنے والے عورت اور جادو کرنے والے دونوں ہی کافر ہوتے ہیں۔ آج ہم نے جادو کو ختم کرنے کے لیے ایک بہترین وظیفہ بنایا ہے اور یہ عمل انشاءاللہ آپ کو بتا رہے ہیں، اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا، جس سے نہ جادو ختم ہوگا بلکہ ہمیشہ کے لیے الٹا ہو جائے گا، اور رات کو خواب میں آپ کو وہ جادوگر اور جادو کرنے والا جو بھی ہوگا نظر آ جائے گا انشاءاللہ۔ جتنا ہی سخت جادو ہوگا انشاءاللہ اسی وقت ختم ہو جائے گا۔ آپ لوگوں کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ پر جادو ہے؟ جب آپ یہ کلمات پڑھیں گے آپ کو چکر آنا شروع ہو جائیں گے اور ساتھ میں جمائیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ یہ کلمات پڑھتے وقت آپ لوگوں کو الٹیاں بھی آ سکتی ہیں، لیکن پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے ہمارے ساتھ پڑھتے جانا ہے۔ اگر یہ علامات آپ کو ان کلمات کو پڑھنے کے بعد نہ آئیں تو سمجھنا آپ لوگوں پہ جادو نہیں ہے۔ اگر اسی وقت آپ پر جنات آ جائیں تو ہمارے اس نمبر پر فوراً کال کریں، 0301-350-5738۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ آپ لوگوں نے بس ہمارے پیچھے پڑھتے جانا ہے۔ پیارے مسلمانوں، یہ عمل پڑھنے کے بعد صدقہ دے دینا ہے۔ 1 کلو گوشت، مرغی ہو یا بڑے جانور کا، دریا میں یا سمندر میں ڈال دینا ہے۔ اس بندے کے سر سے 3 بار سیدھا یا الٹا گھما کر، یا 500 1000 صدقہ کسی فقیر یا بیوہ عورت کے گھر میں دے دینا ہے۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو نفع دے گی۔ انشاءاللہ دین کی بات کو پھیلانا صدقہ جاری ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد سحر ولا يفلح السحر حيث أتى. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد سحر ولا يفلح السحر حيث أتى. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد سحر ولا يفلح السحر حيث أتى. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد سحر ولا يفلح السحر حيث أتى. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح السحر حيث أتى. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح السحر حيث أتى. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الحق بكلماته ولو كره المجرمون. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح السحر حيث أتى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.